الاخت ديالي كانت اختفت في 22 شهر 9. من هذيك الساعة درنا البحث ديالنا، ما عرفنا واش اختفت ولا اختطفت ولا ما عرفنا شنو واقع. من بعدها مشينا درنا شي اجراءات للامن الوطني. ملي رجعنا للدار لقينا شي حوايج ديولها، فيها شي حوايج بينهم وبين واحد السيد عون سلطه. ملي رجعنا للدار جمعنا دوك الحوايج، مشينا درنا déclaration في صويره بان هذا عون السلطة عنده علاقة معها. درنا déclaration، بقات البحث جاري، بقات طلبنا داك الشيء ديال الهواتف الى اخره، بقى جاري البحث. تشدوه، اعترف لهم بان هذاك السيد قتل ديك السيدة بالبندقيه ديالها ولاحها في البير. البندقية ديالو قتلها ولاحها في البير. دابا معتقل هو داك السيد، راه جاري فيه البحث. وني ما يمكنش هذاك السيد بوحدو اللي غيكون داير هذه الجريمه، وما يمكنش غادي يقتلها على اساس ديك التصويره اللي دايرها مصور هو وياها ولا شي، كاين شي حاجة اخرى تمايا. كنتمناو من وكيل العام، الله يجازيه بخير، راه خدام معنا هذا وكيل العام ديال اسفل، الله يسهل عليه والله يرحم ليه الوالدين، راه خدام معنا باش نشوفوا شنو اخر اللي كاين معاه، دوك الناس المجرمين الاخرين اللي كاينين معاه. تقديركم نتوما علاش قتلها؟ وحنا ما عرفناش علاش قتلها. ما يمكنش انت غتقتل انسان بالبندقيه ديالك وكتلوحو في البير على اساس تصاور، ما يمكنش. علاش التصويره غتمشي déclarer بيه غيشدو، تبتزو بهذوك التصاور، غتمشي déclarer بيه ويشدو. ما يمكنش غيقتل على اساسك. هذا كاين مع شي عصابة ولا كانت شافت عليهم شي حاجه، راه السير داتو معها. دابا كان عندها واحد الهاتف تا هو راه لاحو معاها، السير داتو معاها، وهو هو السبب، هو اللي غادي يقول كل شيء. هذا العون السلطة هو السبب، هو اللي مكلف بهذا الشيء. دابا خصو يعطينا الحقيقة ديالنا شنو كاين. حنا بينا نشوفوها شكون اللي معاه، ونتمناو من الوكيل العام الله يسهل عليه ديال اسفيره، خدام معنا خدمه، الله يرحم ليه الوالدين في هذه العواشر. بالنسبة لهاد الصور شنو فيهم؟ صور بيناتهم. يعني كانوا على علاقة؟ آه، كانوا علاقة وصور. طويلة ولا؟ مده طويله، كيقول لهم 2016 هو. ويني باش تصاور اللي غيكونوا بعض كاك وغادي تمشي تصور الانسان ويبدا يبتزك كاع وغتقتلو وتلوحو في البير، لا ما يمكنش، كاين شي حاجة اخرى. هادشي اللي بينا نعرفو حنا. ما كانش حاط فيها شي دعوه ديال؟ لا، ما حاط بها لا دعوه لا والو، ما يمكنش كاين هادشي، كاين شي حاجة اخرى. هادشي اللي كنتمناو، والله يجازي السيد وكيل العام ديال اسفي، كنشكروه من هذا المنبر. واش كتشوف على انه رجل سلطة تقدر تكون شي حاجة اللي هادشي اللي كاين، عنده شي عناصر معاه اللي كيغطوا عليه. دوك العناصر ما بغاوش يبانوا دابا، حنا بينا على الحقيقة تبان. الله يجعل يكون الحق فيا انا بغيته، لكن انا فيا الحق بغيت. ساعات ما تسامحش الدم ديال اختك؟ لا، ما نسمحش فيه انايا تنموت، لا مت اللي غنسمح، وما من عند الله ما غنسمحش فيه. هادشي اللي كاين. نتمنى من الدرك الملكي يتعاون معنا، والسيد وكيل العام راه خدام معنا انا ديال اسفل، الله يجازيه بخير، ياخذ لنا حقنا من هاد الناس هادو. اليوم انتم امام المحكمه، كاينه بدات المحاكمة؟ لا، مازال المحاكمة مازال. جات الاستاذة دارت شكاية بهذوك الناس باش نستنطقوهم ونعرفوا شنو كاين. وشكرا، استقبل وكيل العام، الله يعمر ليه الدار، استقبل استقبال مزيان وتعامل معاها، الله يسهل عليها، وكنشكركم.